مرحبا. مرحبا. كل عام وانتم بخير، وان شاء الله عيد فطر مبارك عليك وعلى الاهل. انت بخير على الجميع يا ربي. كل عام وانتم بخير. انت بألف خير. من حابة تعيدي بمناسبة عيد الفطر المبارك؟ عايد اهلي واقاربي والعراقيين اجمعين. اسم حضرتك؟ سجا. سجا، وانت؟ دانية، دانية. ثانية. دانية. شو اسمك؟ دانية. دانية، ماشي دانية. دانية، المن حابة تعيدي؟ عايد الناس كلهم يعني، وانت؟ الله يسلمك، اشكرك. ايوه، اهلي واقاربي، وان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والسلامة وعلى الجميع يا رب. زين، متابعة برامج الشرقية برمضان؟ اي طبعا. شو متابعة أكثر شيء؟ زرق ورق. وبعد؟ خلاص. بس؟ اي. متابعة برنامجي؟ لا والله، يعني اباوعك على السناب شات اكثر شيء. هاي السناب مخبلكم، هسه اذا تريدون تعايدون احد يمكن كله على السناب، على الواتساب، مو؟ اي والله. بعد ما تروحون تلتقون، تروحون البيت تزورون. اي صح. ليش زين هيك؟ صلة الرحم تنقطع. اي صحيح. خبل العالم. مو صح؟ صباح الخير، مساء الخير، ها تنامون، وين تروحون تصورون سنابات؟ اي. ماشي. راح اسالكم بما انه اكثر شيء متابعه زرق ورق، راح اسالك عن زرق ورق. ماشي؟ ذكري لي اسماء فقرتين موجودة ببرنامج زرق ورق، اللي هو طبعا من اخراج اسامة الشرقي، تحياتنا له. شلون يعني اسماء؟ لا. البخيل. اي البخيل شنو اسمه؟ فقره مالته شنو اسمها؟ اياد اي مال اياد راضي شنو اسمها؟ ابو فليس. ابو فليس، انت ام فليس؟ اني؟ لا طبعا. مبينة من العلاليق الشايليه، شو اشتريتوا؟ العيد؟ لا والله انا عندي امتحانات. يا مرحبا. سادس. طالع المول قاعد تونسين ومعايده وناسين الامتحانات مالك؟ لا يعني دا انفه عن نفسي، انا صارت بي كآبة. الله يساعدك. زين، تنصحين الطلاب مثلك انه يطلعون شوي ينفون عن نفسهم، لو يبقون بس على ضغط الدراسة، مو راح يتعبون شوية نفسيتهم تتعب؟ اي طبعا لازم انصحهم يعني يغيرون عن نفسيتهم. انت علمي لو ادبي؟ انا علمي احيائي. ايش ناوية تدخلين؟ ان شاء الله صيدلة. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. وانت؟ طالبه جامعية. طالبه جامعية، يا مرحلة؟ ثالثة. حلو ما شاء الله. رابع. زين احنا هسه ذكرنا ابو فليس، بعد فقره ثانية. انجلوزو. انجلوزو صحيح. اعطيني عيديه، اعطيني عيديه. اعطيني عيديه عيني بعدين. وهاي عيديتك. زين؟ من الشرقية. وكل عام وانت بالف خير ان شاء الله. كل عام وانت بخير يا ربي، على الجميع ينعاد بالصحة والسلامة والعافية يا رب. شكرا جزيلا، شكرا، شكرا. مع السلامة، bye bye. اذا مستمرين؟ okay. مستمرين ويا شبابنا وعوائلنا، تعالوا.